بخشوائیں گے ہر ایک گناہگار کو، بخشوائیں گے ہر ایک گناہگار کو، ان کی شان شفاعت پہ سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، یا الہی صدقے آل رسول، یہ سلام عاجزانہ والناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ الرحمن الرحيم، الف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ تمامی احباب اول آخر درود شریف، ایک باری سورت فاتحہ، ترے باری سورت اخلاص شریف پڑھ کے ساری کلام حضرت صاحب کی ملک فرمائے۔ حضرت روحت میرے ملک کی جائے جنات کی اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم وبارك وسلم عليه صلاة تكون للنجاة وسيلة ولرفع الدرجات كفيلة اللهم أوصل صواب هذه الكلمات التي قرأنا والتي أوتيتني اللهم أوصل صواب هذه الكلمات وأوصل صواب هذه الحفلة اللهم أوصل صواب هذه الحفلة التي قرئ فيها القرآن ونعت ومدح النبي صلى الله عليه وسلم وبين فيه بيان القرآن والحديث إلى روح سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم
وأوصل ثواب هذه الكلمات إلى أرواح الأنبياء والمرسلين الذين جاءوا من قبل النبي صلى الله عليه وسلم وأفيضوا من فيضان محمد صلى الله عليه وسلم. هم على السماء كالكواكب ومحمد نبينا كالسراج المنير. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى أسرة محمد القريش وبني هاشم. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى أرواح والدي محمد وإلى أرواح عمي محمد وإلى أرواح أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح بنين محمد الأربعة وإلى أرواح بنات محمد الأربعة وإلى أرواح كل الأصحاب وكل الخلفاء الراشدين المهديين. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى أرواح أوليائك الكاملين وإلى أرواح أئمة المجتهدين وإلى أرواح كل الأولياء من السلاسل الأربع السلسلة الذهبية النقشبندية الچشتية القادرية والسورمندية وإلى أرواح كل المؤمنين والمؤمنات وكل المسلمين والمسلمات. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى روح السيدة المحترمة المغفورة المغفورة المرحومة أم مولانا محمود الحسن ومولانا ضياء الحق وغيرها من الأقارب. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم نبر قبرها اللهم نبر قبرها اللهم ارحمها اللهم اغفر لها اللهم اغفر لكل الأقارب الذين سبقونا بالإيمان أقارب مولانا محمود الحسن. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى أرواح الحاضرين المسلمين اللهم قاربهم. اللهم أوصل ثواب هذه الكلمات إلى أرواح كل المؤمنين وكل المسلمات. اللهم ثبتنا وأبتنا على الصراط المستقيم. اللهم ثبتنا وأبتنا على الصراط المستقيم. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونذرا رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وقلبا شاكرا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة. اللهم ببركة هذه الحفلة ارحم الباكستان والكشمير وغيرها من الممالك البلاد الإسلامية. اللهم آتنا الاتحاد على المذهب السنة والجماعة وارزقنا الاستقامة على المذهب السنة والجماعة. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا Thank you.